ايش كتبت؟ لا تلعب على الحبل، لو كلك انت الي لو لا تمر كلك، وقلبك صدق لو الي ما تمشي ويا الغرب من دون ما قلك. الله. طير ويا غيم السما وبس قل احبك اجيش ما تعلى اوصل لك. حلو. بس لا تحط بجرف يذبحني عز النفس ما اقدر انزل له. الله. والله من انفسب لو تبط روحك بعد ما اقول لك ارجع لك. الله. بروحي عز الصقر لو غير جاسك بعد تحلمنا ادنالك. وطبعا مثل الرزق ما ابقى من الهم الاسعال وافعاله. الله.